صباح الخير عليكم، معكم كالعادة اخوكم طه ماسو. العمل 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 ثم العمل، ال travail، الخدمه، هبوا بنا الى العمل يا شباب. او الفيديو تاع اليوم راح نديرو كيف نركبوا هذا ال lave-mains ولا كيف يسميوه ال bac ولا اللي يغسلوا فيه الماعن ولا l'essentiel، فنركبوا الحية هذا. قدم شوف هنا، كل واحد كيف يسميه، واحد يسميه lave-mains، واحد يسميه ال bac، واحد كل واحد كيف يسميه. المهم كيف نركبوا هذا، تبعونا برك دوك تشوفوا خطوة بخطوة كيف نركبوها شباب. هاي نحينا الطبه تاعها، هاي جات نحيناها. ها دوكا نبلاصيو ال lave-mains تاعنا كيف نشوف انا باش دوك نريقلو لها بلاصة البغلي برك، دوك نريقلو لها بلاصة البغلي، نريقلو لها بلاصة البغلي ونحاولوا نزيدو نشرحو لكم يا شباب ها كيفاه تجي. تبعونا برك تشوفوها كيفاه فينا. هاي يا شباب انا ركبو قد نمشي انا نرجع، انا راح نركبوه بال ciment colle، زدنا لها شوية HTS ciment كحلة، ciment colle زدنا لها شوية ciment كحلة ونركبوه عادي يا شباب. هاي يا شباب انا ركبناه قد نمشي انا نرجع، شوفوا كيفاه جا وشوفوا كيفاه تدير. شوفوا يا شباب كيفاه تتراسيوه. قدم صور الماركة تاعو، صور الماركة تاعو، ها زيد قدم قدم يشوفوا. لا قل باش تبان، ها تربح الرشد. شباب شوفوا كونتراسيوه، نقلبوه برك، فهمتوني؟ هو نقلبوه على ظهره، نتراسيوه بال marqueur بلاصة تاعو، من بعد نحشوها، تخرج لنا هذه، هاي هنا صورت من الرشد، تخرج لنا هذه صاي نحيناها، ننسوا هذا نبوسيوه يجي في بلاصتو ونكملو نفينيو ال faïence تاعنا. لازم نقللو ما يلقاش وين يتخبى، بعد نجوانتيوه بال noir، تقدروا تجوانتيوه بال mastic، تقدروا تجوانتيوه بال papier بال pâte de joint، تقدروا تجوانتيوه كيما نقولوا حنا بال ciment البيضاء، تقدروا تجوانتيوه بكل انواع الاسمنت، حتى ال ciment الكحله تقدروا تجوانتيوه به. كاين الرخامه نفس ال couleur تاع ال ciment الكحله، كاين الرخام هذاك جلد النمر ولا واش يقولوا ولا جلد الحوت، كاين انواع تاع رخام بزاف تقدر تجوانتيه بال ciment العادية ثاني، تقدروا تجوانتيو به. وان شاء الله كنتوا استفدتوا من الفيديو هذا، وما تنساوش j'aime و commentaire و partagez. سلام.